الفنانة ريم سامي شاركت متابعيها صور جديدة ليها من فعاليات مهرجان البحر الأحمر السينمائي في دورته الرابعة. ريم ظهرت مع شقيقها المخرج محمد سامي بإطلالة فضفاضة بفستان باللون الأبيض من غير أكمام، ونشرت الصور على حسابها الخاص بموقع انستجرام. وانهالت تعليقات الجمهور على صور ريم سامي ومن ضمنها أجمل مامي، وعسى ربنا يحميكي، ربنا يقومك بالسلامة، الحبايب، وما شاء الله على الجمال. الفنانة الشابة خضعت لجلسة تصوير جديدة على هامش حضورها في فعاليات المهرجان، وتصدرت ترند بعد إعلان خبر حملها في حفل الافتتاح. ونشرت ريم صور من الجلسة على حسابها بإنستجرام، وظهرت خلالها في شهور حملها الأولى، وحازت الجلسة على إعجاب وتهنئة محبيها ومتابعيها.